نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. موضوعنا اليوم أسئلة وأجوبة عن الوطن. اليوم سنتعلم أسئلة وأجوبة حول الوطن، كما تعلمنا أمس أيضا بعض الأساليب المتعلقة بالوطن. اليوم أيضا موضوعنا نفس موضوع الأمس، وهو موضوع الوطن. السؤال الأول: عفوا، من أي قطر أنت؟ قطر جمعها أقطار. هذه الكلمة قد سمعت مرارا، خاصة حينما تدرس وتدرس أو تتعلم أو تعلم مثلا فلكيات، فهم الفلكيات. في كتاب الفلكيات قد تعرفت ووجدت هناك هذه الكلمة كثيرا. قطر جمعها أقطار بمعنى جهت، طرف. یعنی آپ کس طرف سے ہیں، آپ کس جگہ سے ہیں. أنا من باکستان، أنا من باکستان. ما هي لغة بلدي؟ ما هي لغة بلدي؟ بلد هذه الكلمة كما أننا نستعملها للمدينة وكذلك نستعملها للدولة أيضا. ما هي لغة بلدي؟ ما هي لغة دولتك؟ آپ کی یعنی ما هي لغة دولتك، یعنی اللغة الرسمية، اللغة الرائجة في بلدك ما هي؟ لغة بلدي الرسمية هي الأردية. لغة بلدي، لغة دولتي الرسمية بمعنى المقرر، يعني المقررة، الرائجة من جانب الحكومة، يعني قررت الحكومة لدولتنا لغة الأردية، یعنی جو ہمارے رسمی جو لینگویج ہے وہ اردو ہے. ما هي العملة المستعملة في بلدي؟ العملة المستعملة يعني النقد الذي يتعامل به في البيع والشراء، وكذلك النقد الذي يعني تكون أجرة العمل نقدي. العملة كالنقدي، المستعملة الرائجة الرسمية أيضا تقول في بلدي. کون سا یعنی نقدی چلتا ہے؟ العملة المستعملة في بلدي الروبية. الروبية يعني العملة المستعملة في دولة باكستان اسمها الروبية. هناك عملة مختلفة في أنحاء العالم، مثلا الدرهم والريالات، وكذلك الدنانير، وكذلك البيسة، وكذلك لكل دولة لها عملة مستقلة، ولهذه العملة اسم أيضا مستقل. هذه يعني العملة المستعملة في بلدي اسمها روبية. ما اسم عاصمة وطنك؟ عاصمة يعني المدينة الإدارية، جمعها عواصم، دار الحكومة. ما اسم عاصمتي؟ يعني ما اسم مدينة يعني إدارية، المدينة الإدارية دار الحكومة. اسم عاصمة وطني اسلام آباد. من رئيس دولتك؟ يعني رئيس الدولة ما اسمه؟ من هو؟ من رئيس الدولة؟ من رئيس المدرسة؟ من رئيس الإدارة؟ رئيس دولتي هو فلان. هل في بلدك أقاليم؟ أقاليم جمعها إقليم. إقليم كما عرفت قبل ذلك شبه. نعم، في بلدي 5 أقاليم. 5 أقاليم. كم نسمة تعيش في بلدك؟ نسمة بمعنى فرد، نسمة بمعنى فرد. كم فردا تعيش في بلدي؟ عدد النفوس في بلدي تقريبا 180 مليونا. 180 80 180 مليونا عدد النفوس في بلدي، 180 مليون. في أي قارة بلدك؟ کون سے بر اعظم ہے آپ کا ملک؟ قارة جمعها قارات. بلدي في قارة آسيا. هناك مثلا قارة آسيا، قارة أوروبا، قارة أفريقيا، هذه قارات مختلفة للدنيا. وما هي الموارد الاقتصادية في بلدي؟ موارد جمع مورد، يعني يقال مورد الرزق، المكان الذي
يرد منه الرزق والوسائل يقال له موارد. موارد الاقتصادیہ، اقتصادی جو ہے وہ موارد کیا ہے؟ يعتمد بلدي على الزراعة مثلا، اعتماد دولتنا هي على الزراعة، وكذلك بعض الدول اعتمادها على الصناعة، وكذلك في أنحاء العالم لكل دولة مورد مختلف عن دولة يعني أخرى. ما هي البلدان التي تقع على حدود بلد؟ حدود يقال حد، border، هذا حد، حدود، حدود یعنی ما هي البلدان جمع بلد التي تقع على حدود بلدی، آپ کے ملک کے بارڈر پر کون سے ملک ہیں؟ الدول التي تقع على حدود بلدی هي ایران وافغانستان والصين والهند، وهذه البلاد تقع على حدود دولة باكستان. نص عن الوطن، هذا نص عن الوطن، أنا باكستاني وجنسيتي باكستانية، ولدت في هذا البلد، ولدت یعنی میں اس جگہ اس ملک میں پیدا ہوا. ونشأت فيه، نشأت، نشأ ينشأ بمعنى تجدد، حي بڑا ہونا. ونشأت یعنی نشأ الطفل بمعنى شاب، یعنی شب. ونما، ونشأت يعني فيه. وترعرعت، ترعرع بمعنى أيضا نشأ وشبب. وطني بلد إسلامي، نسبة المسلمين فيه هي الأغلب، يعني عدد المسلمين في دولة باكستان هي الأغلب، وهو بلد زراعي وصناعي. دولة باكستان بلد زراعي وصناعي، يمتلك القوة النووية، ایٹمی قوت کا مالک. وجيشه من أقوى جيوش المسلمين، فيه 4 أقاليم. أما اللغات المستعملة فيه فهي كثيرة، لكن اللغة الرسمية هي اللغة الأردية. وأما عن أجوائه فهي مختلفة باختلاف الأقاليم. أجواء جمع جو، موسم. وأما عن فصله فهو مختلف باختلاف الأقاليم. موسم جو ہے جگہوں کے لحاظ سے مختلف ہے. وتضاريسه متنوعة، اور اس کی جغرافیائی حیثیت مختلف ہے. منها سهول، بعض نرم ہیں. ومنها جبال وأودية وادي. وفي وطني أنهار كثيرة. وقد اتصل بالبحار عبر مدينة كرادشي، یعنی اتصلت دولة باكستان بالبحار، بالبحر بواسطة مدينة كرادشي، عبر مدينة كرادشي، عبر واسطة. أسأل الله تعالى أن يحفظ بلدي وجميع بلدان المسلمين من كل شر ومكروه. التمارين، هذه هي التمارين. أولا، اختر الجواب الصحيح في الجمل التالية مما بين القوسين. هناك هذا قوس وهذا قوس وهذا قوس، بين القوسين هذه الجملة، هذه الجمل، كلمة وكلمة وكلمة. اختر كلمة واحدة لملء الفراغات، وتكتب هنا مثلا اسم بلدي باكستان، يقع بلدي في قارة آسيا. هكذا تحل هذا التمرين كاملا. والثاني، املأ الفراغات التالية بما يناسبها. ستملأ الفراغات التالية بما يناسبها. عاصمة بلدي هي اسلام آباد، اسم رئيس وزراء بلدنا هو شہباز شریف. الثالث، اکمل النص بما يناسبك من الكلمات. مناسب کلمات سے، آپ کے پاس جو بھی مناسب کلمات ہو ان سے اس مضمون کو مکمل کریں.